السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي وموري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض الشال الجميل ده، شال مستطيل بخيط الشعر المصري. شكله جميل جدا زي ما انتم شايفين، وطريقته كمان سهلة جدا. إن شاء الله تنفذوه معايا بكل سهولة. هنشتغله كله بغرزة العمود بلفة. مقاسات الشال: الطول 150 سنتي والعرض 50 سنتي، وكمية الخيط حوالي كيلو من الخيط. طبعا تقدري تتحكمي في المقاسات حسب ما انت عايزة، تكبري او تصغري حسب المقاسات اللي انت عايزاها، وتشتغلي بنفس الطريقة اللي احنا هنشتغل بيها مع بعض النهاردة. اتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهاردة يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رأيكم في التعليقات. ولو لسه اول مرة بتشوفوني وحابين تتابعوني، يسعدني اشتراككم في القناة. فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. هسيبكم دلوقتي مع البيانات والمقاسات اللي احنا هنشتغل بيها الشال النهاردة، وبعد كده نروح على الشرح على طول. هو ده خيط الشعر المصري اللي هنشتغل بيه مع بعض النهاردة. ده شكل الفتلة بتاعته، فتلة عادية خالص وطالع منها الشعيرات دي. الملمس بتاعه ناعم جدا واللمعة بتاعته قوية. وده شكل الكونة بتاعة الخيط. الاسطوانة البلاستيك اللي جوه دي اسمها كونة، والخيط بيبقى ملفوف عليها بالشكل ده. كمية الخيط دي وزنها كيلو ونص، انا هستخدم منها كيلو واحد بس عشان اشتغل الشال، وهيتبقى معايا نص كيلو هشتغل بيه حاجة تانية. انا جايبة الكمية على بعضها عشان اشتغل الشال بكيلو، والنص كيلو الزيادة هشتغل بيه حاجة تانية. طبعا الكونة بيبقى وزنها اكتر من كده، بتبقى حوالي 4 كيلو ونص او 5 كيلو. انت بتجيبي حسب الوزن اللي انت عايزاه وحسب الحاجة اللي انت هتشتغليها. ميزة خيط الشعر المصري ان هو كله بيبقى فتلة واحدة. يعني الكمية اللي احنا شايفينها دي كلها عبارة عن فتلة واحدة، ما بيبقاش فيه وصلات خالص. وطبعا اللمعة بتاعته قوية. وده عكس خيط الشعر التركي. انا جايبه لكم برضو شل عشان نعرف الفرق بين الاتنين. ده خيط شعر تركي انتاج شركة اليزا، بيبقى عبارة عن شلات، الشلة وزنها 100 جرام. طبعا انت لو هتشتغلي نفس الشال بالمقاسات اللي احنا هنشتغل بيها مع بعض النهاردة، العرض 50 سنتي والطول 150، هتحتاجي تشتري 10 شلات. هيبقى عندك في الشال بتاعك حوالي 9 وصلات من الخيط. انا طبعا ما بفضلش اشتغل بيه خالص، وكمان اللمعة بتاعته ضعيفة، ما بحبش وصلات خالص في الشال. بشتغل بخيط الشعر المصري، النتيجة بتاعته رائعة جدا ان شاء الله تعجبكم. والشال كله بيبقى عبارة عن فتلة واحدة، ما بيبقاش فيه وصلات خالص. عايزة بس اقول لكم كمان حاجة او كمان ملحوظة، ان الغلطة في الشغل بالخيط ده صعبة الفك جدا. لو غلطت غلطة وانت بتشتغلي هتضطري تقصي الخيط. فعشان تشتغلي الشال معانا النهاردة على الاقل لازم تكوني بتتقني غرزة العمود بلفة، لان الشال بتاعنا هنشتغله بغرزة العمود بلفة. هيبقى عبارة عن سطر واحد هنكرره لحد ما نوصل للطول اللي احنا عايزينه. طبعا النتيجة بتاعته رائعة جدا ان شاء الله تعجبكم زي ما قلت لكم. انا اشتغلت بيه كتير قبل كده، ففي عميلة طلبت مني الشال فقلت اصوره معاكم واعمل له فيديو. ان شاء الله يا رب يعجبكم. هنبدأ كده نشتغل الشال بتاعنا. بشيل الخيط ده على جنب. انا هشتغل بإبرة رقم 5 مليمتر عشان عايزة الغرزة ضيقة. لو انت عايزة الغرزة واسعة بتكبري مقاس الإبرة شوية، بتخليها 5 ونص أو 6 أو 6 ونص أو 7 حسب وسع الغرزة اللي انت عايزاه. طبعا الكونة بنوقفها كده عشان نعرف نسحب الخيط منها، بنوقفها كده وبنسحب منها الخيط عشان نعرف نسحب الخيط بسهولة. فأنا هحطها جنبي كده. قبل ما أعمل عقدة البداية بسيب حوالي 2 متر من الخيط عشان نرجع نشتغل بيهم غرز منزلقة على الجنب اللي احنا هنبدأ منه، عشان أبروز الشغل بتاعي. فأنا بسيب حوالي 2 متر من الخيط كده، وبعمل عقدة البداية بالطريقة دي، بالطريقة العادية خالص اللي احنا بنشتغل بيها أي خيط. وبعد كده بشتغل عدد من السلاسل بمقاس عرض الشال اللي أنا عايزاه اللي هو 50 سنتي. هشتغل عدد من السلاسل. هبدأ كده بسم الله: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هكمل لحد ما اوصل لمقاس 50 سنتي وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سلسلة، ونشوف المقاسات مع بعض بالمزورة. انا كده اشتغلت 70 سلسلة بمقاس 50 سنتي. هجيب المزورة ونشوف المقاسات مع بعض.
ال70 سلسلة اللي انا اشتغلتهم مقاسهم 50 سنتي بالظبط. هعمل ايه بعد كده؟ برتفع كمان 2 سلسلة ومش بحسبهم من ضمن العدد. 1 2. بعد كده باخد خيط على الابرة، هشتغل طبعا غرزة العمود بلفة. باخد خيط على الابرة وبفوت ال2 سلسلة 1 2 وبدخل في الغرزة التالتة او في السلسلة التالتة وبسحب الخيط وبشتغل عمود بلفة. بكرر بقى بنفس الطريقة على كل السلاسل، كل سلسلة بشتغل فيها غرزة عمود بلفة. غرزة العمود بلفة باخد خيط على الابرة، بقى معايا لفتين، بدخل في السلسلة اللي عليها الدور. طبعا نخلي بالنا واحنا بنشتغل نشتغل في مكان يكون فيه اضاءة كويسة عشان ما نفوتش غرز. بدخل كده في السلسلة اللي عليها الدور وبسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات على الابرة، بسحب وبطلع من اول لفتين وبسحب وبطلع من تاني لفتين. كمان مرة غرزة العمود بلفة، معايا لفة على الابرة، بلف الخيط على الابرة كمان، بقى معايا لفتين، بدخل في السلسلة اللي عليها الدور، بسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات. اتمنى يكون باين في التصوير عشان بس الخيط ده او الشعيرات دي مدارية. بسحب وبطلع من اول لفتين وبسحب واطلع من تاني لفتين. كمان مرة باخد خيط على الابرة وبدخل في السلسلة اللي عليها الدور، بسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات على الابرة، بسحب من اول لفتين وبسحب من تاني لفتين. دي غرزة العمود بلفة. هكرر بنفس الطريقة على كل السلاسل، كل سلسلة بشتغل فيها غرزة عمود بلفة لحد ما اوصل لاخر سلسلة هشتغل فيها غرزة نص عمود. هكمل ونرجع نشتغل اخر غرزة مع بعض. انا كده وصلت اخر السطر الاول، فاضل عندي اخر سلسلة اللي انا بدأت بيها عند خيط البداية، هشتغل فيها غرزة نص عمود. غرزة النص عمود بشتغلها ازاي؟ معايا لفة على الابرة، باخد خيط على الابرة كمان، بقى معايا لفتين، بدخل في اخر سلسلة وبسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات، بسحب الخيط وبطلع من ال3 لفات مرة واحدة. دي غرزة النص عمود. كده انا خلصت السطر الاول، بقى الشكل زي ما انتم شايفين كده. اشتغلت 70 غرزة زائد ال2 سلسلة الارتفاع اللي انا بدأت بيهم، مش بحسبهم من ضمن العدد، بس لازم ارتفع في بداية كل سطر 2 سلسلة. يبقى انا كده اشتغلت الارتفاع 2 سلسلة واشتغلت 69 عمود بلفة، واخر غرزة اللي هي رقم 70 اشتغلتها غرزة نص عمود. هكرر بقى بنفس الطريقة، بكرر السطر ده لحد ما اوصل لطول الشال اللي انا عايزاه. نخلي بالنا بعد الغرز في كل سطر، طول ما انا شغالة بعد في الغرز بتاعتي عشان ما انساش غرز، لان الفك صعب زي ما قلت لكم، لو غلطت غلطة هتضطر تقص الخيط. هنبدأ السطر التاني، برتفع 2 سلسلة وبلف الشغل. طبعا الارتفاع مش بحسبه من ضمن العدد، عشان كده هشتغل اول عمود بلفة مع الارتفاع في نفس المكان. بعد ما ارتفعت 2 سلسلة بشتغل اول عمود بلفة تحت الارتفاع على طول، بدخل كده وبشتغل اول عمود بلفة. بعد كده بكرر على كل الغرز، كل غرزة بشتغل عليها غرزة واحدة بس من غير اي تزايد. كده العمود التاني، كده 3. بشتغل كل سطر غرز عمود بلفة لحد ما اوصل لاخر غرزة هشتغلها غرزة نص عمود. هكمل ونرجع نشتغل اخر غرزة مع بعض. انا كده وصلت اخر السطر التاني، فاضل عندي اخر غرزة هشتغل فيها غرزة نص عمود. معايا لفة على الابرة، باخد خيط كمان، بقى كده معايا لفتين، بدخل في اخر غرزة وبسحب الخيط، بقى معايا 3 لفات على الابرة، بسحب وبطلع من ال3 لفات مرة واحدة. كده انا اشتغلت سطرين والشكل بدأ يبان معايا زي ما انتم شايفين. بكرر بقى السطر اللي انا اشتغلته ده لحد ما اوصل لطول الشال اللي انا عايزاه. برتفع 2 سلسلة ومش بحسبهم من ضمن العدد، وبشتغل معاهم في نفس المكان اول عمود بلفة. بلف الخيط على الابرة وبدخل مع الارتفاع في نفس المكان تحت الارتفاع كده وبشتغل اول عمود بلفة. بعد كده بكرر على كل الاعمدة، بشتغل فوق كل عمود عمود واحد بس من غير اي تزايد او تناقص. نخلي بالنا زي ما اتفقنا نعد الغرز بتاعتنا طول ما احنا شغالين، بنعد الغرز عشان ما ننساش وعشان ما نتلخبطش، وكمان نشتغل في مكان فيه اضاءة كويسة عشان نشوف الشغل بتاعنا وما ننساش غرز. بستمر بنفس الطريقة، كل عمود بشتغل عليه عمود لحد ما اوصل لاخر السطر. اخر عمود بشتغل فوقيه غرزة نص عمود. ليه انا ببدأ ب2 سلسلة ارتفاع وبنهي السطر بتاعي بنص عمود؟ عشان الجنبين بتوع الشال الكبار ما يبقوش واسعين والشال ما يبرمش معايا مع الاستعمال.
المفروض ان ارتفاع غرزة العمود بلفة 3 سلاسل، انا برتفع 2 سلسلة بس، وبنهي السطر بتاعي بغرزة نص عمود. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لطول الشال اللي انا عايزاه اللي هو 150 سنتي، وبعدين نرجع نكمل مع بعض. انا خلصت الشال بتاعي واشتغلته بالمقاسات اللي انا عايزاها، الطول 150 سنتي والعرض 50 سنتي زي ما اتفقنا في البداية. بقى شكله زي ما انتوا شايفين كده، شكله جميل جدا، بس انا مطبقاه، هو مش باين معايا كويس في الفيديو عشان الكاميرا قريبة شوية. طبعا الشال دبل فيس، يعني الوشين زي بعض، بيتلبس على الوشين. عندي طرف الخيط بتاع النهاية اللي انا كنت بسحب منه ده اللي فيه الابرة، وطرف الخيط بتاع البداية هنا في الجنب اللي عكسه، الاتنين متر اللي احنا سبناهم في البداية عشان اشتغل بيهم غرز منزلقة على الجنب اللي انا بدأت منه. بخلي طرفين الخيط عكسي بعض، ما بخليهمش في جنب واحد، عشان غرزة المنزلقة لما اشتغلها على الاطراف تبقى في جنب واحد. هنبدأ نبروز الاطراف بتاعة الشال اللي هما الجنبين الصغيرين بغرز منزلقة. هبدأ بالجنب ده كده، ده خيط النهاية اللي فيه الابرة. بعد ما خلصت اخر سطر بلف الشغل بتاعي، برتفع سلسلة واحدة، وببدأ ارجع على الجنب ده كده بغرز منزلقة. غرزة المنزلقة بشتغلها ازاي؟ معايا لفة على الابرة، بدخل كده في اول غرزة، بسحب الخيط، بقى معايا لفتين على الابرة، بسحب اللفة التانية من اللفة الاولى، دي كده غرزة المنزلقة. بكرر على كل الغرز. الغرزة التانية بسحب الخيط، بقى معايا لفتين على الابرة، بسحب اللفة التانية من اللفة الاولى. ما بشدش ايدي في غرزة المنزلقة عشان الشغل ما يلمش معايا. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر. وصلت كده اخر السطر واشتغلت اخر غرزة منزلقة. هقص الخيط واثبته، وهنضف الخيط الزيادة بإبرة التنظيف. بسيب حوالي 20 سنتي من الخيط عشان اعرف انضف الخيط الزيادة كويس، وبسحب الخيط من اللفة الأخيرة اللي على الإبرة، وبلضم في إبرة التنظيف. وبرجع كده تحت غرز المنزلقة، رايح جاي كده تحت حرف الفي، خلاص كده انا نضفت الخيط الزيادة كويس. بقص الحتة دي كده، وهلف الشغل بتاعي وهجيب الجنب التاني اللي فيه خيط البداية، وهشتغل برضو منزلقة بنفس الطريقة. بدخل كده في اول غرزة، بسحب الخيط تاني وبعمل برضو سلسلة ارتفاع، وبرجع اشتغل منزلقة على كل غرزة بشتغل غرزة. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر، وهقص الخيط وانضفه بنفس الطريقة اللي نضفت بيها الخيط في الجنب الاول، وارجع لكم تاني.
خلاص كده أنا خلّصت الجنب التاني ونضّفت الخيط الزيادة، بقى ده الشكل النهائي للشال. بكده نكون خلّصنا الشال بتاعنا وخلّصنا حلقة النهارده. أتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم تكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم إشعار بأي فيديو جديد أنا باعمله. وإن شاء الله نتقابل في الفيديو اللي جاي، وشكرًا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.